حتى مع الناس اللي درجوا. مع المستشارين ثلاثة انا معاهم كان. علاش؟ شنو السبب؟ علاش غيبت؟ انا غيبت على كانت عندي عذر، كانت عندي محكمه، وعلمت بها السيد الرئيس القديم اللي كان سي كريمين، قال لي صافي ماشي مشكل، انا غنقولها وما ما طرحوش السؤال على الاعضاء. عاوتاني وحده مات واحد السيد قدام الدار ديالي، بقيت انا مع الجدرميه وداك الشيء، حيت ما كاينش اللي غادي ينوب عليه، وليداتو باقا صغار يتامى، وقفت عليه انا ديتو للسبيطار، ومشيت ديت صيفطوا لنا الوكيل الملك، صيفطوا لنا التشريح الدار البيضاء، تبعناه تجد السيد وجيت. ويني راه علمت السيد الرئيس، قلت لي راه كاين السيد عندنا ميت، انا راه ما غاديش نجي ما نحضرش، ما جاوبش. كنت واحد الخطرة مشيت للعمرة لسيد النبي، كانت العمرة، كنت في العمرة سيد النبي، كنت ما كنتش عارف واش كاينه الدوره، ما تبلغتش. وحده اللي ما تبلغتش فيها هاد الاخرى ما تبلغتش فيها، كنت مسافر جيت مكناس ما تبلغتش بها. دابا انتم اجلتوها، علاش اجلتوها؟ اجلنا النقطة نشوفوا كيفاش الاستدراج ديالها. كيفاش غتدرجوها؟ كيفاش غتدرج؟ يمكن ما تفاهمتوش. ما تفاهمناش باش نصوتوا ولا ما تصويتش، ما تفاهموش فيها. وشنو كتوقع انت، غتعزل ولا شنو؟ عندي انا مشكل فيها، ما عنديش مشكل، انا عندي التبرير ديالي، عندي التبرير ديالي وعندي الوثائق ديال المحكمه، عندي الوثائق. ما عندكش مشكل؟ واش ما عندكش مشكل؟ ما عندي. ولا ما عندكش مشكل؟ ما عنديش انا مشكل، ما عنديش عندي المبرر وما عنديش مشكل، انا قاعد تعزلت، شنو المشكل؟ يعني الدائرة اللي هي اللي ضايعة. الدائرة هي اللي ضايعة. بالنسبة لك راك بلغتي بلغت الرئيس السابق وبلغت الرئيس الثاني اللي كاين دابا. بلغت ليهم. يعني انت ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. ان شاء الله الانتخابات الجاية غتعاود ترشح. نترشح انا دائما ونجيبها. لانه قبيلة باغا. انا اي دائرة نترشح فيها في بوزنيقه نجيبها. حزب استقلال. حزب استقلال. لانه الناس ما كيبغيوك. كلشي الناس كيحبوني. كنخدم معاهم لوجه الله وما عمرني شديت درهم من شي واحد سمسيره ولا شي حاجة. هذا فضل من الله. نتمنوا التوفيق ان شاء الله. تبارك الله. قبل المغادرة ما تنسوش المشاركة في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.